السلام عليكم، معاكم وسام حجازي. هنعمل النهاردة مع بعض محشي الكرنب بخلطة حلوة جدا وبسيطة. طبعا المحشي من الأطباق الأساسية والرئيسية في أي عزومة، خصوصا عزومات رمضان. رمضان قرب خلاص، وكل سنة وانتم طيبين، ويلا بينا نبدأ مع بعض. معايا بقى الكرنباية ديت. الكرنب أول ما بشتريه ما بشتغلش فيه على طول، بسيبه كده على جنب يجي 5 أيام مقلوب بالشكل ده كده، علشان الورق يلين معايا. لما نيجي نشتري الكرنب ما نشتريش الكرنب المكتومة القوي، علشان هتكون ملانة عروق، لازم تكون مهوية شوية. وبالسكينة هبدأ أمشي على كل ورقة من فوق بالشكل ده من عند العرق. هتلاقي الورق معاكي بتفصل بمنتهى السهولة. لو انت بتحبي تقوري الراس وبعد كده تفصلي الورق عن بعضه، دي حاجة ترجعلك انتي. بس الطريقة اللي انا بشتغل بيها سهلة جدا وبسيطة، وكمان هتضمنك ان الورق هيطلع معاكي سليم ومش متبهدل. وده كان الشكل النهائي للورق بعد ما اتفصل، طالع سليم ومش متبهدل. لو انت بقى بتحبي تشيلي العروق اللي في الورق قبل السلق شيليه، بس انا عن نفسي هسيبه وابقى اشيله بعد السلق. في الوقت ده بكون مجهزة عندي بقى حلة فيها مية بتغلي على النار، بحط فيها معلقة من الملح ومعلقة من السكر ومعلقة من الكمون. معلقة الكمون ديت هي اللي هتشيل الغازات اللي بتكون في قلب الورق. هبدأ اخد ورقتين واحطهم في المية بالشكل ده، واول ما الورق يلين معايا هشيله على طول. الورق ما بياخدش وقت كتير في السلق، يدوب دقيقة واحدة. لو حصل بقى معاكي والورق استوى معاكي زيادة عن اللازم، هتاخديه على طول تحت المية علشان يوقف عملية السوى بتاعه. هبدأ أشيل الورق وأحطه في مصفى بالشكل ده علشان لو فيه مية زايدة تتشال منه. ملحوظة مهمة جدا، ما نسويش الورق علشان ما يتهريش معانا. لازم نشيله قبل ما يستوي قوي، والبخار اللي في الورق هو اللي هيكمل لنا عملية السوى، علشان ما نضطرش اللي احنا نشيل الورق ونحطه في مية وتبقى غلبة كتيرة. بس لو حصل معاكي والورق استوى معاكي زيادة عن اللازم، حطيه على طول في المية زي ما انا قلتلك علشان يوقف عملية السوى بتاعته. وده شكل الورق بعد ما اتسلق، طلع مظبوط جدا، ما هواش مهري ولا متبهدل. وكمان معلقه السكر اللي احنا حطيناها هتحافظ لي على الورق فتره طويله جدا في الفريزر، لو احنا حبينا اللي احنا نخزنه علشان ما يجلدش معانا. هجيب بقى ورقه بالشكل ده واتنيها نصين علشان اشيل العروق اللي بتكون في الورق. زي ما انا قلت لكم، انا بشيل العروق بعد ما الورق يتسلق معايا. بعد ما شلت العرق اللي في الورقة، هبدأ بقى اللي انا ارف رول بالشكل ده علشان اقسم الورقة. تقسيم الورق ده براحتك انتي، اعمليه بقى بالحجم اللي انت عاوزاه. انا هقسم الورقة على 3. انا مبحبهوش لا كبير ولا صغير، بحبه وسط كده. وده شكله بعد ما اتقسم. وده يعني الحجم بتاع الورقة حلو جدا بالنسبة لي. لو انت بقى حابة التقطيع اللي انت حباها اعمليها. هكمل بقى باقي الورق بالشكل ده لحد ما اخلص الكمية كلها. بعد ما خلصت تقطيع الورق، هنبدأ بقى في عمايل الصلصة مع بعض. وفي حلة على النار هضيف كمية من الزيت. تقدر تضيفي هنا سمنة أو زبدة. معايا بقى هنا 3 بصلات كبار مبشورين. هضيف نص الكمية وهسيب النص التاني على جنب. هقلب بقى البصل كده لحد ما يدبل، انا مش عاوزاه ياخد لون نهائي. معايا بقى هنا فصوص توم مفرومة ناعم جدا. هاخد نص الكمية وهسيب النص التاني على جنب. وهقلب بقى البصل مع التوم لحد ما الريحة بتاعة التوم تطلع. اول ما ريحة التوم تطلع هضيف هنا معلقة من الملح ومعلقة من البابريكا. انا ضفت هنا معلقة البابريكا الاول مع البصل علشان تتحمص وتدي للصلصة لون حلو جدا. وده شكل البصل بعد ما ضفتله البابريكا. هنزل بقى عليه بقى على طول بعصير الطماطم التقيل، ويكون متصفي كويس جدا. انا بحب اصفيه، لو انتوا ما بتحبوش تصفوه دي حاجة ترجع لكم انتم. هضيف له بقى معلقة من السكر علشان يعادل الحموضة اللي بتكون في الطماطم. هديله بقى تقليبة حلوة كده، وهسيبه بقى على جنب لحد ما يتقل معايا تماما. بكون مجهزة هنا بقى عندي رز مغسول مش منقوع. لازم الرز يكون مغسول فقط مش منقوع. كمية الرز دي كمية تقديرية منك انتي. هضيف بقى للرز بقى كمية البصل اللي معايا وكمية الثوم اللي انا شلتهم على جنب. البصل والثوم ده هيدوا طعم حلو جدا للخلطة. جربوا الطريقة ديت وان شاء الله هتعجبكم. اما البهارات، هضيف بقى معلقة صغيرة من الكمون والكزبرة والفلفل الاسود والبهار المشكل، وربع معلقة صغيرة من النعناع والقرفة والزنجبيل والشطة. وهبدأ بقى اظبط الملح. معايا بقى هنا نص كوباية من الزيت هضيفها على الرز وهقلب. الزيت ده هيخلي الرز معايا مفلفل جدا. معايا بقى حسبة من الشبت والكزبرة والبقدونس، هضيفهم بقى للرز وهقلبهم كويس جدا. انا حطيتهم في طبق كبير بالشكل ده علشان اعرف اقلبهم كويس مع بعض.
اخر حاجة بقى هضيفها هتكون عصير الطماطم التقيل اللي احنا عملناه مع بعض، جميل جدا. وهقلب بقى كل الكلام ده مع بعض كويس، وبكده الخلطة تكون جاهزة معايا. شكلها جميل جدا وريحتها قلب الدنيا هنا. معايا بقى الحلة اللي انا هشتغل فيها، حاطة فيها هنا شرايح من الطماطم والبصل والفلفل وعيدان من الكزبرة والبقدونس، بيدوها ريحة حلوة جدا. انا بحب اعمل هنا المحشي في حلة ألمونيوم، الحلة بقى اللي تعجبك اعملي فيها. ابدأ بقى اخد من الورق اللي احنا قطعناه واقطع كده الحجم اللي انا عاوزاه برضو عشان الف المحشي. تقدري تقطعي الورق الاول كده وتجهزيه وتاخدي منه على طول، بس انا بحب كده اقطع وانا شغالة، والطريقة اللي انت حباها وسهلة ليكي اشتغلي بيها. عملت اول سطر كده من المحشي داير ما يدور، هجيب السطر التاني عليه بالعرض علشان لما نيجي نحط المرقة بتاعتنا هتنزل في قلب الحلة كلها من تحت وتستوي معانا بشكل كويس. معايا بقى هنا شوربة، دي شوربة بط، تقدري تستخدمي شوربة لحمة او فراخ. هضيف بقى للشوربة ديت معلقتين كبار من الصلصة علشان يدوا للمحشي لون حلو جدا. الشوربة اللي معانا لازم تكون سخنة. هدي بقى للمحشي كده رشة من الزيت، تقدري تضيفي هنا معلقة من الزبدة او السمنة، دي حاجة ترجعلك انتي. بعد ما بحط الشوربة لازم اهز الحلة كده كويس جدا علشان الشوربة توصل لأرضية المحشي ويستوي معايا بشكل كويس. لما نيجي نحط الشوربة للمحشي ما نوصلش الشوربة لأول سطر، لازم تكون السطر اللي قبل الأخير علشان المحشي ما يعجنش معانا. هاخد بقى المحشي واحطه في الأول على نار عالية لحد ما يغلي، وأول ما المحشي يغلي بالشكل ده هبدأ بقى اللي أنا هدي النار عليه لحد ما يكمل السوا بتاعه. وده كان شكل المحشي بعد ما كمل السوا بتاعه. بصراحة كانت ريحته قلب الدنيا هنا، اتمنى ان انتوا تجربوه بنفس الخلطة اللي انا عملتها. وده كان الشكل النهائي للمحشي بتاعنا بعد ما استوى وخلص. هنبتدي بقى نقدمه مع بعض. بصراحة كان طعمه جميل، وكمان حبيت الرز اللي جوه مفلفلة وما هواش معجن. اتمنى ان انتوا تجربوا الوصفة ديت، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب او الاشتراك على قناتنا على اليوتيوب، وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. كان معاكم مسام حجازي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.